11 عام، انا في 11 عام تخبطنا الصوت غرقنا. وغرقنا ومعسكر grande ville grande histoire. هذه هي التالية تاعنا في الهويه. ان شاء الله. ونشكروا نشكروا نشكروا الوالي على راس الولايه، وتحية بلومي، تحية بلومي. هذا هو غالي معسكر، مبروك عليه الطلعه. مبروك لانصار شبيبة معسكر وانصار صغير السن وكبير السن وشيوخ واطفال ونساء ورجال يحتفلوا بهذا الحفل الكبير لمعسكر. مبروك علينا طلعه ان شاء الله، والعام الجاي نطلعوا ان شاء الله nationale une. الغالي يمرض ولا يموت، رانا جايين بقوة ان شاء الله. Les équipes تاع ال deuxième division وجدوا رواحهم، الغالي ولا الغالي مازال العام الجاي يزيد يطلع première division ان شاء الله. نشكر كاع الجوار وكاع ال public تاعنا، وقال ان شاء الله ربحه ومربوحه ان شاء الله، والليلة كاع نزهاو وكاع رانا كاع des amis وكاع ولاد فاميليا وكاع خويا ونبغوها، ويحيى الاخضر بلومي وما نفوتوش الغالية كاع toujours معاها. هذه فرحه كبيرة كانوا يستنوا فيها كاع الولايات معسكر وكاع الفيلاجات وكاع الدواوي تاع ولاية معسكر اللي فرحوا، وغالية معسكر رجعت لمكانتها الاصلية. ونشكر كل السلطات ونشكر الشعب اللي، ونشكر اللعابه ونشكروا ال président ونشكروا كاع الجمهور اللي سانده من البداية حتى النهاية. مبروك علينا الطلوع ان شاء الله، ونشكر سيد الوالي ونشكر الاخضر بلومي ونشكر الشعب الغالي غالي معسكر، ونشكر والمناصرين ونشكر اللعابه. شكروا غالي معسكر والعودة تاع القسم الوطني الممتاز، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله. رانا فرحانين ويفرحوا معنا كاع اللي ناصرونا من بداية العام الى نهاية العام وشي ايام يا عمري، ورانا فرحانين كاع ومازال نستاهلوا nationale ان شاء الله بربي، وراكم معروضين كاع عندنا اليوم في معسكر ان شاء الله بربي. الحمد لله يا ربي، الحمد لله على الصعود اللي قرا لنا في 12 عام، وان شاء الله الغالي ان شاء الله الغالي كبير ويلعب مع فرق كبيرة ان شاء الله، والعام الجاي ان شاء الله ما نلعبوش على البقاء، العام الجاي نطلعوا nationale une. ونهنئ الفريق اللي فرحنا بهذا الصعود، ونهنئ كل انصار سريع محمديه ومولوديه سعيدة وغليزان. نشكر غالي راي معسكر ونشكر بلومي الاخضر وسيد الوالي. مبروك علينا وال supporters الله يحفظهم، وتحية الوالي وتحية بلومي. مبروك علينا الصعود، هذا الصعود القسم الاول الثاني ان شاء الله، ونتمنوا هذا، ونشكر السلطات المحلية وسيد الوالي ورئيس الفريق والطاقم الفني والمناصرين رقم 12، ونتمنوا ان شاء الله الغالي يعود للقسم الاول. مبروك علينا بالصعود، والشكر للوالي، الشكر للوالي. وفرحونا، وان شاء الله ان شاء الله كيما راهي الغالية طالعه توفروا لنا مناصب شغل، الشباب راه خاصة الشغل يا اصحابنا، ما خاص. مبروك علينا الصعود وعقوبه ان شاء الله القسم الاول ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. ونشكر الغالي على هذا المجهود اللي قام به في الخميس و les supporters ان شاء الله، و les supporters قاموا بالواجب واكثر. اول شيء نهني الغالي معسكر على الصعود هذا، على كل حال بلاصتها رجعت لها عادية، surtout nationale deux ماهيش حاجة كبيرة. نتمنوا ان شاء الله première division surtout professionnelle. والنقطة الثانية الهامة جدا، نشكر اللاعبين على المجهودات اللي دارها يعني، والشعب اللي حضر تماك. بالمناسبة كذلك الانصار خميس مليح عقلوا الخير تاعهم، يعني كنت لاعب عندهم، يعني هذاك الدعم psychologique للانصار تاعنا واللاعبين تاعنا، يعني تحسب كانوا يلعبوا في مدينة معسكر.